مراكش، داز كذلك في la préformation، la formation et la post-formation اللي دارها في اتحاد تواركة. مشكور اتحاد تواركة على الاستراتيجية ديالو والشراكه اللي داير مع اكاديمية محمد السادس، وفق يعني المنظور والرؤية ديال صاحب الجلاله، لانه اتضح للجميع بانه من بعد 10 سنوات من الاشتغال داخل الاكاديميه، بان هذه المرحلة ديال la post-formation مهمة بزاف، وكيضيعوا بزاف ديال اللاعبين. look تبدل والمذاق مازال كيهب، كتجيب في كول 20 عايشين الدور. تريدون، style جديد، مذاق ما كيزيد. ديال 18 19 سنة انهم يمارسوا في نادي كبير بحال اتحاد تواركه، في قسم وطني اول، مع اطار وطني اللي تعرف الاتحاد تواركه واللي اشتغل داخل الاكاديميه. الان المغرب كله تيجني ثمار ديال هذه الرؤية الملكيه. كنشوفوا كيفاش انه لاعب. مرحبا بكم خوتي. اول حاجه، مبروك، الف مبروك بالتاهل التاريخي الى النهائي العالمي. اليوم غادي نشوفوا ردود الفعل ديال العالم العربي حول التاهل للمغرب وحسرتهم على حال الكره في اوطانهم. مرحبا بكم خوتي. اول حاجه، مبروك، الف مبروك بالتاهل التاريخي الى النهائي العالمي. اليوم غادي نشوفوا ردود الفعل ديال العالم العربي حول التاهل للمغرب وحسرتهم على حال الكره في اوطانهم. مرحبا بكم خوتي. اول حاجه، مبروك، الف مبروك بالتاهل التاريخي الى النهائي العالمي. اليوم غادي نشوفوا ردود الفعل ديال العالم العربي حول التاهل للمغرب وحسرتهم على حال الكره في اوطانهم. مرحبا بكم خوتي. اول حاجه، مبروك، الف مبروك بالتاهل التاريخي الى النهائي العالمي. اليوم غادي نشوفوا ردود الفعل ديال العالم العربي حول التاهل للمغرب وحسرتهم على حال الكره في اوطانهم. مرحبا بكم خوتي. اول حاجه، مبروك، الف مبروك بالتاهل التاريخي الى النهائي العالمي. اليوم غادي نشوفوا ردود الفعل ديال العالم العربي حول التاهل للمغرب وحسرتهم على حال الكره في اوطانهم. مرحبا بكم خوتي. اول حاجه، مبروك، الف مبروك بالتاهل التاريخي الى النهائي العالمي. اليوم غادي نشوفوا ردود الفعل ديال العالم العربي حول التاهل للمغرب وحسرتهم على حال الكره في اوطانهم. مرحبا بكم خوتي. اول حاجه، مبروك، الف مبروك بالتاهل التاريخي الى النهائي العالمي. اليوم غادي نشوفوا ردود الفعل ديال العالم العربي حول التاهل للمغرب وحسرتهم على حال الكره في اوطانهم. مرحبا بكم خوتي. اول حاجه.